مد اللين أيها الإخوة الكرام يشبه المد العارض للسكون جدا من حيث التعريف. العارض للسكون نقول هو أن يأتي حرف المد وبعده حرف ساكن سكونا عارضا بسبب الوقف. هنا نقول في المد اللين هو أن يأتي حرف اللين وبعده حرف ساكن سكونا عارضا بسبب الوقف. التعريف ذاته، لكن الفرق أننا هناك نقول حرف المد وهنا نقول حرف اللين فقط. وبينا ما هو حرف اللين عندما شرحنا قول إمامنا الجزري رحمه الله: واللين واو وياء سكنا وانفتح قبلهما. الواو الساكنة المفتوح ما قبلها مثل خوف، مثلا الياء لا ضير، قريش، الصيف. هذه الأمثلة الواو الساكنة المفتوح ما قبلها، الياء الساكنة المفتوح ما قبلها، هذا حرف اللين. فإن جاء بعد حرف اللين حرف متحرك وصلا ساكن وقفا يمد. هذا المد مد بيسموه مد ايه؟ مد اللين. ويمد بمقدار حركتين أو 4 أو 6 تماما كالعارض للسكون. حركتين أو 4 أو 6 تماما كالعارض للسكون. يعني بسم الله الرحمن الرحيم: لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. خوف هكذا، هذا قصر. إن وسطنا: لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. هذه 4. وكذلك 6: لإيلاف قريش رحلة الشتاء والصيف. هكذا يكون المد. ونبه على أمر أيها الإخوة، بالنسبة للمد العارض أرجو أن تنتبهوا، سأتكلم موضوع دقيق شوي وهو للمتخصصين. لما أنطق حرف المد مثلا في تعملون، اسمعوني، سأمد 4 حركات. تعملون، هذا المد 4 حركات. من أين بدأ حساب الزمن؟ 4 حركات من ضمة اللام. من ضمة اللام. لون، هذا المقدار منذ أن بدأت نطق الضمة إلى أن انتهى المد ودخلت على الحرف الذي بعده وهو النون، هذا المقدار بمقدار 4 أحرف متحركة. لكن حرف اللين الذي قلنا بأنه مد اللين الذي قلنا يمد 2 و4 و6، حرفه الحركة التي قبله ليست من جنسه، حركة مغايرة. يعني أنا لما أقول مثلا خوف، أولا أنطق خاء مفتوحة ثم أنتقل إلى واو. خوف. السوء، بدأ نطق الواو بعد فتحة السين من السوء. بدأ نطق الواو بعد فتحة الخاء من خوف. فلما انتهى حرف الخاء بدأ المد، بدأ نطق الواو وبدأ المد. وكأن ال4 حركات. فهون سؤال: هل هو 4 حركات بطرح زمن الحرف المفتوح ثم أعد 4 حركات، أم أن زمن الحرف المفتوح الذي هو قبل حرف اللين، يعني متقدم على حرف اللين، داخل في الحسبان؟ نقول داخل في الحسبان، داخل في الحسبان. فقول أئمتنا، أرجو أن تنتبهوا أرجوكم، قول أئمتنا عن مد اللين إنه بمقدار 2 أو 4 أو 6، هذا الكلام فيه تجوز في العبارة،
فيه تساهل في العبارة. الحقيقة هو أقصر من حركتين إن قصرت، وأقصر من 4 حركات إن وسطت، وأقصر من 6 حركات إن طولت. سأكمل الكلام باختصار بعد الفاصل. كنا قبل الفاصل نتكلم عن أننا عندما نقول في مد اللين إنه يمد بمقدار حركتين أو 4 أو 6، هذا الكلام فيه تساهل في العبارة. وحقيقة الأمر أنه لا بد إن أردنا الدقة المجهرية أن نطرح زمن الحرف المفتوح قبل. يعني لما أقول لإيلاف قريش ريش، إن أدخلت زمن الحرف المفتوح في الحسبان فقريش مع فتحة الراء تعادل المد الطبيعي. كأنني أقول قريش. لو كانت الراء مكسورة كيف كنت سأقول قريش لو؟ فلما أقول قريش نفس الزمن. إن أدخلت زمن حرف المفتوح في الحسبان، فإن أخرجته من الحسبان كان ما بقي من زمن الياء أقصر من زمن حرف المد، لأن حرف المد يدخل في حسابه زمن الحرف كله، بمعنى من الفتحة، يبدأ الحسبان من الفتحة. فانتبهوا إلى هذا الأمر. هذا هو مد اللين. مد اللين هو أن يأتي حرف اللين واو ساكنة مفتوح ما قبلها، ياء ساكنة مفتوح ما قبلها، وبعده حرف ساكن سكونا عارضا نحو خوف بيت سوء قريش. ما قلته من هذه الأمثلة نراه على اللوحة التي بذكرها نكون قد تكلمنا على المد التاسع والأخير. ننظر إلى اللوحة في البيت 72. وجائز إذا أتى منفصلا، جائز يعني المد الجائز إذا أتى منفصلا اللي هو المد المنفصل، يعني إذا أتى حرف المد منفصلا عن الهمزة، الحرف المد في كلمة والهمزة في الكلمة التي تليها، أو الحالة الثانية من المد الجائز، أو عرض السكون وقفا مسجلا، أو عرض السكون وقفا حالة كونه وقفا. نرى على اللوحة المد التاسع. مد اللين هو أن يأتي حرف اللين وبعده حرف ساكن سكونا عارضا بسبب الوقف نحو نوم خوف قريش البيت. لاحظوا الأمثلة كلها عبارة عن حرف لين، يعني واو ساكنة مفتوح ما قبلها أو ياء ساكنة مفتوح ما قبلها وبعدها حرف ساكن بسبب الوقف. نرى على اللوحة ويمد اللين بمقدار حركتين أو 4 أو 6 حركات. حركتين أو 4 أو 6 حركات. نعم. ونرى على اللوحة والأولى للقارئ أن يقصر اللين في الحدر ويوسطه في التدوير ويطوله في التحقيق لتتناسب القراءة. هذا الكلام قلنا شبيها له لما تكلمنا على المد العارض للسكون، قلنا بأن القصر المدود يناسبه السرعة، وتوسط المدود يناسبه عدم السرعة وعدم البطء التي هو القراءة بالتدوير، وتطويل المدود يناسبه القراءة البطيئة التي هي قراءة التحقيق. فحتى تكون القراءة متناسقة يفضل للقارئ أن يفعل هذا، سواء كان يقرأ في حرف المد أو يقرأ في حرف اللين.